exercice 2. Allez, bye bye. Exercice numéro 2. L'exercice numéro 2, je dis, Monsieur Ali souhaite négocier un crédit bancaire à hauteur de 60% du coût d'acquisition des deux camions évalués à 100 000 dinars. عندي زوز كماين قيمتهم 100 000 دينار ذاك الايزيرو نتاعهم. لومبران يمثل 60% من كلفة شريانهم. amorti sur 5 ans. Amorti sur 5 ans. Les 40% restants devront faire l'objet d'un autofinancement. يعني 60% emprunt 40% autofinancement. المود هذا ايش يتسمى؟ المود دو فينانسمون. صحيت. هنا نحكي على مود دو فينانسمون ميكست. مود دو فينانسمون ميكست. باهي. وغزش عمل زاد سيدي نوتي بيان. هذا على فكره هو انا معناها خذيت كان بارتي اللي انا حاجتي بها من دوفوار. هذا يا سيدي انا ماخذه من دوفوار باك 2015 سيسيون برينسيبال. ثم بارتي قبلوا فيها فان وفيها دي سي. بريف انا حاجتي بالشوا دي مود دونك خذيت الشوا دي مود. لكن خذيت النتيجه معناها حاضره. شو يقول لك؟ قال لك الفان نتاع البروجي تو الفان نتاع البروجي 46893 والدير سي نتاع البروجي عامين و7 شهور. هذوما راهم باش يصلحوا لي من بعد كان في اخذ القرار النهائي لا اكثر لا اقل. يعني مش نستحق لهم توا لكن باش نستحق لهم كان في اخر سؤال كي نجي باش ناخذ الديسيزيون فينال. اي سيدي اول سؤال قال لك ديتيرميني لو مونطون دو لوتو فينانسمون. كيفاش نحسب لوتو فينانسمون؟ اي نعمل الاي 0 اي 40 0,4 صحيت. انت الاي 0 هي 100 دينار باش نمولوه 60% امبران و40% اوتو فينانسمون. دونك فوا 0,4 تلقى لوتو فينانسمون اللي هو 40,000 دينار. باهي اذا كان لوتو فينانسمون 40,000 دينار دونك لومبران قداش؟ 60,000. صحيت. لومبران باش يكون 60,000 اللي هو 100,000 دينار موان 40,000 دينار. دونك لومبران 60,000 دينار. 60,000 دينار امبران و40,000 دينار autofinancement. Ben, à l'aide de l'annexe ci-dessous, déterminer le taux d'intérêt de l'emprunt. سيدي عطاك هنا التابلو نتاع الامبران عطاه حاضر. ريتوه التابلو نتاع الامبران عطاه حاضر. وطالب منك يا سيدي في الكا هذه باش تلوج على الاي قداش؟ باش نعمل 5,400 على 60,000. صحيت. سيدي هذه ديجا شفناها في السيري اللي فاتت. احنا في العاده باش تلقى انت لانتيري موك تاخذ الكابيتال دو بيت بيريود فوا الاي يعطيك لانتيري ولا؟ دونك احنا شو عملنا هنا باش لقينا الاي؟ باش لقينا الاي خذينا لانتيري على الكابيتال دو بيت بيريود. صحيح ولا؟ دونك هنا تو سامبلومون باش لوجنا الاي عملنا 5,400 divisé par 60,000 دونك قداش عطاتني الاي؟ 0,09. دونك هنا صحيت سوا 9%. دونك هنا 9%. دونك الاي فينالمون هنا الاي باش تطلع 9%. وعطاني التابلو نتاع لومبران حاضر. شيء ما انت كي تغزل التابلو نتاع لومبران هذايا شنو اللي كان كونستون في التابلو؟ انويتي. لانويتي صحيت. يعني اللي كان كونستون في التابلو هو لانويتي. دونك الكولون اللي كونستون فينالمون هو الكولون دو لانويتي خارق العاده. يعطيك الصح. باهي. وكي يبدا لانويتي كونستونت نستعملوا لي تابل ولا ما نستعملوش؟ نستعملوا لي تابل. نستعملوا لي تابل. صحيت. حوت عليك. برافو على بنتي. Ben, allez, c'est fait question 3 en vous basant sur un taux d'actualisation de 10%. Le taux d'actualisation de 10%. Hein? Et un taux d'impôt sur les bénéfices 25%. Déterminer le flux net de trésorerie relatif au financement de l'investissement et le coût net de financement.
وطلب مني زاد كيف كيف لارونديسمون تاع العاده. كأنه توا يا جماعه بدينا نطيحوا شويه في التكعرير. تذكروا كي نقول لكم ديما اول بارتي تبدا هكا ندرا كيفاش، ومن بعد شنو كي يتعاودوا لي زيكزرسيس يولي تكعرير في الحكايه هكا ولا. دونك الحكايه وباهي ياسر موت كعرير هذاك. ايوا تكعرير باهي ساعه ساعه. هاي باهي يا سيدي. هاي هاو شنو باش نعملوا تو. دونك هاي الكودو لانفستيسمون قداش هي 100. 100,000. كودو لانفستيسمون 100,000 دينار. فوالا باهي. ومن بعد يا سيدي قال لي رومبورسمون دي زانتيري. الانتيري ايوا كلمه قالتها رحاب قبليك عرفت قش عليها قريب تقول لي اسمع مسيو بالله ما غير متقلقنا ياسر. ريتو الكولون تاع الانتيري هبطوا بالكعبه بالكعبه، الاولى في الاولى والثانيه في الثانيه. باهي الله يبارك. وماكش انت تكتب يا وحيده، حبيت نقلقك شويه ما مش مشكل. ردوا بالنا اسمعني كي يبدا لومبران بار انويتي كونستون. اما اسمعني كي يبدا لومبران بار انويتي كونستون فما حاجه بركه تقلق فيه ياسر فواصل. الحسابات كلها بالفواصل. دونك ردوا بالكم جوست من الحكايه هذه هكا هو. باهي دونك عندك 5400 بعد 4497.700 3514.194 2442.172 و1273.684. بالنسبه للرومبورسمون برينسيبال رحاب قالت لي كيف مسيو ما تقلقش روحك برشا، امشي للكولون تاع الامورتيسمون وهبطوا بالكعبه بالكعب. الله يبارك. 10,000 025.550 10,000 927.850 11,911.356 12,983.378 والاخرانيه 14,151.866. توا التوتال ديكاسمون بالطبيعه باش يهبطوا 100,000 دابور، ومن بعد نبدا نجمع بالكعبه بالكعبه. ايوا هنا الويتي كيف هي. ايوا صحيت مادامين الويتي كونستونت. تعالي مسيو تقلق في روحك معودها هي بيدها. باهي يا سيدي الله يبارك. المهم تشلقوا لي بالفازات هذوما برك. لا اخر بارتيه لا مازال بعدها السيكل ديكسبلواتاسيون. ماهيش اخر بارتي هذه بعدها مازال السيكل ديكسبلواتاسيون. او نكلم الاداره هاني قلت لكم الايامات هذه كان هكا نزيدوا دو سيونس ولا اللي هو تو فاسون ما تنهاوش هما الايامات هذه سينون تو يهبطوا لكم كالوندريه. باهي المونطون دو لومبران دونك عندي 60 هو لومبران 60 صحيت. فوالا 60. باهي ومن بعد يا سيدي توا باش نبدا ليكونومي دامبو هكا ولا الانتيري مسيو نضربه بالسيرفاس 25. كل مره ناخذ الانتيري فوا 0.25 خاطر تو دامبوري عندنا 0.25 ولا نقسموها على 4 صحيت. باهي دونك 5400 فوا 0.25 1350 اللي بعدها 1124.425 من بعد 878.549 ومن بعد 610.543 ومن بعد 318.421. باهي فاروق عندك انت الحكايه هذه ايكونومي دامبو سور امورتيسمون دو لانفستيسمون كيفاش يا حبيبي؟ هاي اخو سون ايوا ما تعديش عليكم معناها وربي والله وتعديوا الدفوار وتغلطوا فيها وتخليوني حشمه زعما نقراو عند مسيو عربي ريتو هذاك بتاع اليوتيوب وبعد تعملوها غلطه يا بابا. احكيكم على السكري سي بون اعتزل.
امورتيسمون ايكال اي زيرو على الدوري دو في. شخير من الضحك بالله. باهي دونك كيما قال لكم فاروق 100,000 سور 5 يعني عطينا سيدي دوفار برك. ايوا 20,000 دينار. ومن بعد فاروق شو نعمل حبيبي؟ فوا 0,25. صحيح فوا 0.25 سيدي ذيك باش تعطيني 5,000 دينار. 5,000 دينار رحاب هذيك هي اللي باش تتحط من العام الاول للاخر. دونك هنا 5,000 اي دينار معناها في الاول، 5,000 في الاخر، كيف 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 كيف. الفالور ريزيدويال نتاعنا هنا زيرو سي بون. فوالا ونمشيو توا نجمو 60,000 6,350 6,124.425 5,878.549 5,610.543 و5,318.421. شو باهي معناها رماح. وي شو معناها الامورتيسمون تاع الانفستيسمون هي اللي كونستون. اي بالطبيعه الامورتيسمون دو لانفستيسمون كونستون. اي اما لومبران لي بالطبيعه الامورتيسمون تاع لومبران ينجم يكون كونستون كيما ينجم يكون فاريابل. اغزر لي في اللومبران حاجه من الاثنين، يا ابيض يا اسود، يا اما يكون لانويتي كونستونت ولا يكون لامورتيسمون كونستون، ما يكونوش الزوز. اي اما لامورتيسمون دو لانفستيسمون ديما كونستون. متفقين؟ متفقين. هاي سيدي. باهي رموح هاي الفلونات دو تريزوري شلون نعمل؟ نعمل لونكيسمون موا ديكيسمون 40 الا 40 الاولى 60 صحيت برافو. إلا. 60 الا 100 دونك تعطيني الا 40. ومن بعدها بعد الا 90 الا 75 فاصلة. فاصل 550 برافو. الا 9,301.125. من بعد الا 9,547.001. بعد الا 9,815.007. من بعد الا 10,107. استناني الاخرانيه ما شك فيها غلطه، ثبتوا لي بالله. ايش نعمل 5,300 هاي ثبتوا لي في الاخرانيه بالله. فاصل 421 هكاك هذه. هكاك الا 10,107.129 هكاك. مش غلطه. ايه هكاك تمشي. 138 بالضبط مش غلطة تمشي. هاكي. باهي توا باش نلوج الفلونات اكتواليزي شو نعمل؟ فوا الكوفيسيون داكtualisation. الكوفيسيون صحيح. والتاب اللي نستعملوا ديما انه دو تابل 2 صحيت على خاطرها فاريابل هذيك. دونك تعطيني الا 40. هنا فما ارونديسمون اوكي ذول استانستوا به الارونديسمون ما عادش يقلق. الا 8,251 الا 7,687 الا 7,173 الا 6,704 الا 6,276. تو نزيد نهبط لكم يا جماعه بقدره ربي غدوه سيري اخرى على الحكايه هذه وزيدوا اخدموا عليها وريوني خدمتكم. حط لنا السيري كامله على السيكسيون هاد الاخرانيه. اي توزيدكم من السيريه. اي توزيد الكوريجي هذه باش نهبطوا لكم توا. تو نهبطوا بطبيعته على الجروب ونزيدكم معناها ان شاء الله غدوه نزيدكم سيري واحده اخرى. باهي تو كي باش نحسب الكو دو مود توا شنو نعمل؟ نجمع كو دو مود دو فينونسمون. فوالا نجمع الستار الاخراني ونعمل له الفالور ابسولو. كو دو مود دو فينونسمون كو دو مود دو فينونسمون. برافو عليكم بصراحه
حتى سهرية مع وليداتي سادة ما عندك فيها ما تقول روا عايش صراحة. مثل هاي دونك قديش باش تطلع بالله استنى موان إلا 76 76 و 91 91. هاي عواطف جاوب. ايوه هاي عواطف. دونك عواطف قالت لكم الا 76 صفر 91 كي نعملوا لها الفالور ابسولوت 76 صفر 91. ديما الكلفة عواطف ما غير الموا بنتي كلفة ديما ما غير الموا. باهي هاي يا سيدي توا هذه الكلفة نتاعنا. باهي شوفوا سيدي معايا توا. ايوه هاي تو السؤال الرابع حبيبي. اغش قال لك Monsieur Ali juge que le projet peut être retenu si la vanne supérieure à 30 000. Le délai de récupération du capital investi ne dépasse pas 3 ans 6 mois et le coût de financement inférieur à 80 000. هل انه الثلاثه شروط هذوما متوفرين؟ فان اكثر من 30 متوفرة. ثاني عاد فان اكثر من دي ار سي اقل من 3 سنين و6 شهور والكو دو فينونسمون اقل من 80. راهو رد بالك احنا قداش شرط بالضبط. شو الفان واغزر لي الفان بطبيعته تعطيناها اكثر من 30 دي ار سي اقل من 3 سنين و6 شهور والكلفة بطبيعتها أقل من 80 ألف يعني فوالا. مالا سيدي هاو شو باش نقولوا بالضبط. هاو شو باش نقولوا. Oui le projet sera retenu. Le projet sera retenu car toutes les exigences sont respectées ما فيها باس نعاودوا نفكروا باللي زيكزيجونس هذوكما اللي هو يحكي عليهم. دونك عندنا الفان اللي احنا نتاعنا 46 893 supérieur à 30 000 دينار. الدي ار سي نتاعنا اللي هي 2 ans et 7 mois بطبيعتها inférieur à 3 ans et 6 mois. وبالطبيعة الكو دو فينونسمون نتاعنا اللي هي 76 صفر 91 أقل من 80,000 دينار. والله كنت خايف للسيري بصراحة ما نخلطوش باش نكملوها. قلت يا عربي هبط لهم اليوم سيري طويلة برشا وزعما الجماعة يصبروا جعم الوقت يزازينا ما شاء الله ولله الحمد. ربي يجعل فيه بركة الوقت اللي عديناه مع بعضنا وكملنا السيري وجوها باهي والبارتي كلها كاملة. سي بون تهنيوني على البارتي هذه اللي عملناها. سي بون إن شاء الله. ان شاء الله بإذن الله. اغزر لي هاني معاكم أنا على الجروب وديما اسألوا في كل وقت. فهمنا ولا؟ الجروب نتاع اسباس بريفي ما بيني وما بينكم تكوردوا عائله واحده تسالوا تستحقوا حاجه اتو مومون في كل وقت. باهي البارتي مازالت مش طويله. مازالت مش طويله بقدره ربي بالياسر 2 سيونس ماكس 3 نخرجوا منها ان شاء الله. زدنا بالله واحده على الكم ان شاء الله بقدره ربي. علاش ما تكملش معانا مسيو الاخر لينا بقدرة ربي ناوي إن شاء الله باش نكمل معكم بقدرة ربي. تو يعني الشهرين اللي مازالوا إن شاء الله. إن شاء الله نكلم الإدارة الساعة نعملوا البلانينغ نتاع الحصص اللي مازالوا وكان هكا حتى الريفيزيون بقدرة ربي في الريفيزيون نعمل لكم بروجرام حلو برشا زاد إن شاء الله. يعطيك الصحة مسيو. إن شاء الله كل جمعة نبداو موجود. إن شاء الله سيدي بقيكم على خير. صباح على خير. على خير يا سيدي. على خير. بالسلامة. أعطونا هبط لكم توا الكوريجي. اوكي.
اوكي سيدي، الى اللقاء، بالسلامه. أيوة.